السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عروض ومنتجات. فيديو جديد، فيديو ديال عروض ديال بيم بالنسبة ليوم الجمعة 15 غشت. كاينين بزاف ديال العروض، كاينين ايضا تخفيضات في بعض الحوايج اللي كانوا déjà جابوهم ودابا راه دايرين فيهم تخفيضات. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم ديروا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديال العروض. كاينين هاد البيجامات ديال العيالات، راه كاينين في les tailles من ال M حتى لل double XL، وفيهم جوج ديال الالوان، كاين هاد اللون هذا وكاين اللي فيهم الكحل، والثمن ديالهم داير 70 درهم اللي هي 1400 ريال. كاين حتى هاد الفوطات هادو، المناشف ديال المطبخ، كاينين في الالوان، والثمن ديالهم كان داير 15 درهم، دابا راه داير غير 10 دراهم. وبالنسبة للعبار راه 50 في الطول و50 في العرض. كاين حتى les protèges ديال الماطله، les زار اللي كنديرو فوق ناموسيه، الثمن ديالو كان داير 120 درهم 2400، ودابا راه داير 90 درهم 18%. كاين حتى الطابليات ديال الكوزينة، الثمن ديالهم كان داير 20 درهم 400 ريال، ودابا دايرين التخفيض راه دايرين غير 15 درهم غير 300 ريال، وراه كاينين في بزاف ديال الشكال. كاين حتى هاد البانيو هذا اللي القطر ديالو فيه 30 سنتيمتر، والثمن ديالو راه 27 درهم اللي هي 540 ريال. بالنسبة للقراعي ديال الماء راهم من البلاستيك، وبالنسبة للسعة ديالهم 700 مليلتر، والثمن ديالهم داير 13 درهم اللي هي 260 ريال. بالنسبة لسله الخبز راه الثمن ديالها داير 40 درهم اللي هي 800 ريال، وراه كاينه في جوج ديال الالوان، كاين في الكحل وكاينه في الابيض كما كتشوفوا، والثمن ديالهم 800 ريال. بالنسبة للكوب ديال الياغورت راه في التحت ديالو، يعني التحت ديالو راه من الزاج والفوق راه البلاستيك، يعني التحت كيهز 425 مليلتر، وبالنسبة للغطايه الفوقانيه راه كتهز 200 مليلتر، وبالنسبة للثمن ديالو راه داير 15 درهم اللي هي 300 ريال. صحنين زجاجيين للفرن، كاينين جوج ديال هادو ديال الكغاتان ديال الكيك، الثمن ديالهم راه داير بجوج بيهم داير 65 درهم هي 1300 ريال. خلاط كهربائي مولينكس ال blender اللي ال capacité ديالو يترو ونص، وبالنسبة للواط راه 450 واط، وبالنسبة للثمن راه داير 299 درهم اللي هي 300 درهم 6000 ريال. مجموعة 4 أوعية زجاجية، هادو راه الثمن ديالهم داير 120 درهم اللي هي 2400 ريال، وراه كاينين في اللوان، كاين حتى في الابيض وكاينين كذلك في اللون الكحل. مجموعة 3 أوعية زجاجية، هادو الثمن ديالهم داير 70 درهم 1400 ريال. ال bol القطر ديالو 12.5 سنتيمتر، والثمن ديالو داير 8 دراهم 160 ريال. آلة الحلاقة tondeuse بالنسبة للرجال، الثمن ديالها داير 60 درهم اللي هي 1200 ريال. جهاز قياس ضغط الدم l'appareil ديال ال tension، الثمن ديالها داير 150 درهم اللي هي 3000 ريال. مكبر الصوت مع ميكروفون كاريوكي، الثمن ديالو داير 149 درهم فاصلة 90 تقريبا، داير 150 درهم اللي هي 3000 ريال. جهاز قياس النبض، الثمن ديالو داير 129 درهم فاصلة 90 تقريبا 130 درهم اللي هي 2600 ريال. جهاز قياس الحرارة، الثمن ديالو داير 130 درهم 2600 ريال. matelas roulé، الميزة ديال هاد الماطله انها كتطوى. الثمن ديالها راه داير 1499 درهم، تقريبا 1500 درهم اللي هي 30000 ريال. Pack d'épilation، جهاز ازالة الشعر للنساء، الثمن ديالو داير 75 درهم اللي هي 1500 ريال. كانوا هادو هما اهم العروض بالنسبة ليوم الجمعة 15 غشت. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا لايك وتبارطاجيو باش دائما توصلوا بالجديد.